السلام عليكم. غنشوفوا في هذا الفيديو الموديل ديال لا ديتيرميناسيون دي بارامتر دو كوب. هذا الموديل اللي كيتعلق بالكالكول ديال لي ديفيرون فيتيس دو روتاسيون ولا فيتيس دافونس. غنركزوا حنا على التورناج والفريزاج والبيرساج. كيفاش نقدروا نحسبوا لي ديفيرون بارامتر، سيتادير كيفاش نقدروا نحسبوا لي فيتيس. غنركزوا بزاف، هي ماشي غير لي فيتيس، مي حنا غنركزوا على لي فيتيس. غنحسبوا لا فيتيس، فيتيس دو روتاسيون، فيتيس دافونس، لو طون تكنولوجيك ولا لو طون دو كوب. نقدروا نحسبوا حتى لي بويسونس، كيفاش نحسبوا لي بويسونس ديال الماشين ايتترا. نبداو ب لو بروميير شابيتر. Le principe, une lame d'outil pénètre dans la matière et enlève un coupe. On a dit une lame, il y a un outil, on a dit un l'arrêt tranchant. Il se met en contact avec la pièce ou qui le coupeau, qui a une largeur ou l'épaisseur. Donc on a la surface, la surface qui douze منها l'outil كنسميها surface isunée. On a dit bien sûr لا بيس بحال لو كا عندي هنا مثلا الا كانت لا بيس كدور غتكون هي لا فيتيس دو كوب. يعني ديما لا فيتيس دو كوب هي لا فيتيس الكبيره، غالبا هي اللي كتكون لا فيتيس دو روتاسيون. مفهوم؟ لا فيتيس دو روتاسيون. l'outil suit une trajectoire par rapport à la pièce à isoler. Bien sûr l'outil كيتبع واحد لو trajectoire. قالك pour obtenir un travail satisfaisant باش يكون عندي واحد لو travail اللي مزيان، le travail, un bon état de surface, il y a une surface, l'état de surface مزيانة، rapidité de l'usinage، ما نتعطلش في l'usinage في الخدمة ديالي، نحافظ على لوتي، l'usure modérée de l'outil، ما نخسرش لوتي ديالي. هنا فين كيبان الدور ديال هاد لي بارامتر دو كوب. on doit bien régler les paramètres de coupe. d'accord. هنا غنشوفوا شنو هما هاد لي كريتير دو شو، يعني شنو هما العوامل اللي كيتحكموا ليا في الاختيار ديال هاد les paramètres de coupe. قال qu'il y a plusieurs critères qui permettent de définir les paramètres de coupe. بزاف الكريتير ولا العوامل اللي كيتحكموا ليا في الاختيار. اول حاجه شنو الماشين، بيان سور الا كنت خدام بالتور ماشي هي الفريزاج وماشي هي البيرساج. لا بويسونس ديال لا ماشين، واش اون ماشين دو برودكسيون، واش ماشين ديداكتيك، يعني القدره ديال لا ماشين كيفاش دايره. هنا نقدروا نهضروا حتى على واش ايبوش ولا فينيسيون. لا ماتيير ايزوني، واش اسيي ولا الومنيوم ولا بلاستيك ولا حيت لا ماتيير، يعني هنا غنهضر على لا ديورتي، يعني الصلابه ولا لا ريزيستانس ديال لا ماتيير. لا ماتيير د لوتي نفس الشيء، يعني واش من لايغيس ولا من الكاربيور. كنعرفوا حنا بان الكاربيور يعني كيكون عنده واحد لا ديورتي اكثر من لايغيس، يعني نقدر بلوز او موان نزيد في السرعه الا كنت خدام بالكاربيور. لو تيب دو لوبيراسيون، اش من اوبيراسيون غندير. بيان سور لي زوبيراسيون حتى هما قد ما مثلا بدلت لوبيراسيون بيان سور خصني نبدل لي فيتيس ولا نبدل لي بارامتر. اي لوتيليزاسيون ايفونتويل دو ليبريفيون، واش غنخدم بلا ليبريفيكاسيون لاغوزاج او بيان ليبريفيكاسيون بيان نو. لي الدور ديالها راه معروف، غوفوادير او بيان ديمينيي لو فروتمون، كتبرد لينا ولا كتنقص لينا من الاحتكاك. قالك لوبجيكتيف فينال شنو هو نحصلوا على واحد لا بيس ايزيني دون دي بون كونديسيون. هذا هو الهدف الاساسي ديال هاد لي بارامتر دو كوب. علاش حنا غنديروا الريغلاج ديال هاد لي بارامتر دو كوب؟ هو نحصل على واحد لا بيس ايزيني اللي في دي بون كونديسيون. pour cela il faut déterminer certains paramètres. خصني نحدد بيان سور هاد VC هي لا فيتيس دو كوب، فيتيس دافونس VF، بروفوندور دو باس، فريكونس دو روتاسيون. كاين عندي واحد البارامتر اخر اللي كنرمزوا ليه مثلا ب اف زد، هو لافونس باغ تور. مفهوم؟ كاينين شي دي بارامتر اللي كناخذهم من واحد الطابلو ولا كيكونوا معطيين على حساب لا ماتيير ديال لا بيس، على حساب لا ماتيير ديال لوتي. وكاينين دي بارامتر اللي خصني نحسبهم. هاد في اف و ان هادو ضروري خصني نحسبهم انطلاقا مثلا من في سي ومن اف زد. حاولنا نلخصوا هاد لي كريتير دو شوا على شكل هاد الخطاطه. type de machine, puissance de la machine,
matière de la pièce, opération d'usinage, matière de l'outil. هادو كاملين هاد لي بارامتر كيتحكموا ليا في الاختيار ديال في سي ديال في اف وديال بروفوندور دو باس. مفهوم؟ يعني هاد لي كريتير هادو بخمسة كيتحكموا ليا في لو شوا ديال هاد لي فيتيس. دونك بالنسبه نحاولوا كل بارامتر ولا كل كريتير نهضروا عليه بوحدو. دونك نبداو بلو تيب de machine. Donc, suivant le type de surface à réaliser, il faut choisir la méthode d'usinage, donc choisir la machine à utiliser. Il faut choisir entre tournage, fraisage ou bien perçage. Donc, on حسب bien sûr la surface اللي باغي. كنخدم مثلا شي بياسة de révolution, pièce cylindrique غنخدم في التورناج, pièce prismatique غنخدم مثلا في الفريزاج. كنختار bien sûr la machine. Il y a souvent plusieurs possibilités pour réaliser un même type d'usinage. يعني يقدر بعض المرات دي بيس نفس لا بيس نخدمها في التورناج وفي الفريزاج كيبقى الاختيار ديال لوبيراتور. شوفوا تاني بالنسبه للبويسونس دو لا ماشين. دونك بور لوزيناج il y a deux grands cas de figure. دونك بالنسبه لا بويسونس غنركزوا على مثلا لي بوش والفينيسيون. كنعرفوا بان اون لي بوش قال لك اون شيرش ان انلوفي ان ماكسيموم دو ماتيير. في لي بوش خصني نحيد الماكسيموم ديال لا ماتيير ون مينيموم دو طون. L'objectif في هذه الحالة هو augmenter au maximum le débit de coupe. اللي خصني نحيد الماكسيموم دو كوبو في لي بوش. هذا هو الهدف ديالو. مي لا ماشين doit être suffisamment puissante. مفهوم؟ هنا بالنسبة لي بوش لي بوش البروفوندور دو باس كتكون كبيرة، في حين خاص في سي مثلا تكون عندي شوية صغيرة. مفهوم؟ ناخد واحد الباس كبيرة، في حين الفينيسيون كنركز على لا كاليتي. Cette fois, c'est la qualité de réalisation qui est importante. في الفينيسيون غنركز على الجودة ديال لا سيرفاس. لا سيرفاس doit être lisse، خاصها تكون ملسة. Les codes doivent être corrects، خصني نحصل على لي كود corrects، يعني عندهم العبارات داكشي اللي مكتوب في الديسان هو اللي خصني نحصل عليه في لا réalité. Comme les efforts en jeu sont plus faibles que pour une ébauche, la puissance de la machine n'est pas un critère primordial. هنا ثاني قالك ما غنركزش على لا puissance ديال لا ماشين اللي كنت باغي نفيني. يعني باغي نخدم اون ébauche خصني واحد لا ماشين اللي بويسونت. باغي نخدم غير اون فينيسيون سي با لا بين، ما نحتاجش واحد لا ماشين اللي بويسونس بزاف. قلنا في الفينيسيون بيان سور لا بروفوندور دو باس كتكون صغيره، ناخد دي باسار، وفي سي نقدر نزيد كتزيد في السرعه ديال لا روتاسيون باش نحصل على واحد لا سيرفاس اللي يعني ليس بيان فيني، عندها واحد الفينيسيون مزيانه. Donc, بالنسبة la matière de la pièce, ce sont principalement la dureté et la qualité de la matière à usiner qui influent. فهم يعني الصلابة والكاليتي ديال la matière هي اللي كتحكم في هادشي. Les opérations d'usinage, c'est le même pour que le type de machine. يعني فاش كنهضر على l'opération راه غنهضر ثاني بحال نفس الشيء بالنسبة للتيب ديال la machine. Matière d'outil, c'est surtout la dureté qui conditionne l'usure de l'outil et donc sa durée de vie. يعني كنهضر هنا على الصلابة ديال لوتي. دونك شنو هما لي بارامتر دو كوب اللي غادي نركز عليهم في هذه المرحلة؟ دونك كاين عندي لا فيتاس دو كوب اللي الرمز ديالها هي في سي، الوحدة ديالها المتر بار مينوت. Elle correspond généralement au mouvement le plus rapide، يعني هي كتعلق بالموفمون اللي كتكون rapide بزاف. Sa valeur est déterminée expérimentalement et résulte d'un calcul lié notamment au coût de l'outil, au coût de changement d'outil. مفهوم؟ يعني هنا القيمة ديالها كتحدد تجريبيا وكتكون معطيانا مثلا في واحد الطابلو كيكونوا دايرين ديجا واحد ليتود على الكو دوتي والكو دو شونجمون دوتي ايتترا. كاين عندي ثاني لا فيتاس دافونس الرمز ديالها في اف، الوحده ديالها كاين اللي كيرمز ليها حتى في ا، دونك نقدر نلقى في ا او بيان في اف، الوحده ديالها مليمتر بار مينوت. Elle correspond à la vitesse de déplacement la plus lente. كتكون لا فيتاس دو ديبلاسمون غالبا كتكون واحد لا فيتاس يعني linéaire. Sa valeur sera déterminante pour la rigidité de la surface usinée. Bon, يعني هنا إلا كانت واحد لا فيتاس مزيانة كونتيني، واحد لا فيتاس بيان كالكولي، حتى لا ريغوزيتي ديال لا سيرفاس كتكون مزيانة، يعني لا كاليتي ديال لا سيرفاس كتكون مزيانة. Et bien sûr, profondeur de passe, الوحدة ديالها هي المليمتر. Donc la combinaison ديال la vitesse d'avance السرعة ديال في A ولا في F مع A permet de déterminer le volume de coupe. نقدر نحدد بها الحجم ديال لي كوبو اللي غيخرج ليا. Donc la profondeur de passe
est nécessaire afin de déterminer la quantité de la matière qui va être séparée de la pièce sous forme de coupe. مفهوم؟ يعني البروفوندور دو باس هي اللي كتعطيني الكميه ديال لي كوبو اللي غادي يخرجوا ليا. اللي كانت مثلا واحد الباس كبيره كوبو غيكون غليظ غتخرج لي واحد الكميه كبيره، يعني كانت الباس صغيره الكوبو غيكونوا رقاق لا كونتيتي حتى تكون رقيقه. دونك شوفوا بالنسبه لو ريغلاج دي كونديسيون دو كوب قال لك سور لا ماشين اون اجي سور 3 بارامتر. في لا ماشين غنركز على ثلاثه لي بارامتر. شنو هما؟ ان لي فريكونس دو روتاسيون، لا فيتيس دو روتاسيون دو لا بيس اون تورناج. التورناج كتكون ديال لا بيس، وفي الفريزاج كتكون ديال الفريز يعني ديال لوتي. ونفس الشيء بالنسبه للبيرساج، يعني في الفريزاج والبيرساج لوتي هو اللي كيدور، وفي التورناج لا بيس هي اللي كتكون عندها موفمون دو روتاسيون. بالنسبه للفي اف دونك لا فيتيس دافونس suivant la trajectoire d'usinage on détermine d'abord fz. donc انطلاقا من fz ومن n نقدر نحدد في اف اي لا بروفوندور دو باس. دونك هادو بثلاثه هما اللي خصني نعرف ندير لهم لو ريغلاج في لا ماشين. دونك il est donc nécessaire de déterminer les relations entre vc vf et n. دونك خصني ضروري نعرف الريلاسيون اللي غتجمع ليا ما بين هاد لي بارامتر بثلاثه. دونك نبداو مثلا بلا فيتيس دو روتاسيون، العلاقه هي هادي. دونك نقدر نخدم بجوج علاقات كيبقى غير في الصيغه ديال التحويل ولا كيفاش غادي بالنسبه للوحدات. دونك ان هي في سي على بي دي، في سي على بي دي. بيان سور في سي الوحده ديالها هنا ما بغيت نكتب العلاقه ما نديرش هنا، انا غير باش نبينوا كل وحده والوحده ديالها. اما هي العلاقه راه هي هذه ان كتساوي في سي على بي فوا دي. فهمت؟ بلا ما نكتب الوحدات وداكشي، حنا غير باش نشرحوا نبينوا كل وحده والوحده ديالها. ان تور بار مينوت، في سي المتر بار مينوت، وهنا دي بالمتر. مفهوم؟ يعني هنا اذا كان عندي مثلا الديامتر 80 وبغيت نخدم بهاد العلاقه، خص الديامتر هذاك 80 نحولو للمتر، يعني غنقسمو على 1000. 80 غنقسمها على 1000 باش نحسب ان. حنا باش نتفاداو هذه تبقى تقسم على 1000 كاينه هاد العلاقه اللي كتقول لك ان كتساوي في سي مضروبه فاش في 1000 ولا 1000 في سي على بي دي. هذه هي العلاقه اللي غنوليو نخدمو بها. علاش؟ حيت الديامتر غنولي ناخدو بالمليمتر، ما يحتاجش نبقى نحول، يكفي انني ندير 1000 في سي على بي دي ونخدم بالديامتر اللي غيكون هو اصلا بالمليمتر. مفهوم؟ دونك نبداو بلو كا دو تورناج. دونك هنا كنلاحظوا مثلا عندي هذه هي لا بيس عندها واحد الموفمون دو روتاسيون يعني في سي فيتيس دو كوب. مفهوم؟ وهنا عندي في اف ديال لوتي ديال هذا لا فيتيس دافونس هذا هو روتاسيون. دونك هنا كنلاحظ في سي هنايا اوميغا او بيان ان فيتيس دو روتاسيون. دونك قالك لو موفمون دو كوب انيم لا بيس tournante. On déduit la vitesse de coupe VC. يعني هي la vitesse de coupe. Le mouvement d'avance est un mouvement de translation de l'outil par rapport à la pièce. On déduit VF. Bon. Ok, on dit la vitesse d'avance VF ديال l'outil. Donc هنا نشوفوا نبداو بلا فيتيس دو روتاسيون n. دونك قلنا العلاقه هي هذه، وقلنا نقدر نخدم بهذه العلاقه n est égal à VC على PD. غير هو قلنا هنا دي شنو هي؟ دي هو لو ديامتر ديال لا بيس اون متر. فهمت؟ الا ما درتش 1000 راه الديامتر بالمتر. الحاله الثانيه 1000 في سي على بي دي، هنا الديامتر باش بالمليمتر. فهمت؟ On passe maintenant pour voir la vitesse d'avance. العلاقه donc la relation permettant de définir la vitesse d'avance هي هذه. donc VF كتساوي n fois FZ. يعني ديجا انا حسبت ان، وديجا في التمرين مثلا عطيني اف زد اللي الوحده ديالها المليمتر بار تور، نقدر نحسب في اف. في اف غتخرج ليا بالمتر بار مينوت، هذه قلنا المليمتر بار تور، وبيان سور ان تور بار مينوت. دونك اف زد كوريسبون à la distance que l'arrêt de l'outil coupe pour chaque tour de la pièce. يعني شحال من مليمتر كياكل لوتي في كل دوره، يعني شحال من مليمتر كياكل ليا لوتي في كل تور. مفهوم؟ هذه هي اف زد. دونك عندنا هنا واحد ليكزارسيس. دونك السؤال ولا التمرين الاول calcule la vitesse d'avance قالك pour charioter une pièce
de diamètre 60, sachant que VC est égal à 10 mètres par minute, FZ est égal à 0,1 mm par tour. Souhait Tiani, calcule la vitesse d'avance pour dresser une pièce diamètre 100, sachant que VC 20, FZ 0,2. Donc, j'ai là les deux questions.